ساعة تقول ما اريد، ساعة تقول اريد، ما تعرف شو تريد. لا، مو لهالدرجة. ما تعرف. لا وداعتك مو لهالدرجة. إيدك. يعني هو المتقلب لو متقلب ما يعني ما يحب، مو لو لا تلقيه ما يحب، بس احنا هم حبينا وارتبطنا فترة من الزمن. اقول شغلة، انا مرات تليفون فتطلع شيء بالغلط، انه تطلع رجلي، يعني وين المشكلة؟ انتم سويتوها قصة، لو اني متقصده، يعني اني قاعدة هيك غير اتحرك رجلي دا تاذيني، يعني شو اسوي مثلا؟ يعني شو اسوي؟ ابقى هيك؟ لا اخذي راحتك. البنات بالشارع دا يلبسون قصير، يعني شكوى. والله العظيم البارحة بتركيا شفت منظر يعني مستحيل بعد بحياتي ما اشوف هيك شيء بالقرآن، يعني انصدمت والله. مو تعرفين شيء، احنا بالعراق يعني نعتبر مجتمع شرقي، يعني تقاليدنا عاداتنا ما تسمح لهذا الشيء، يعني شوي كوننا انه يكون اكو تحفظ، فمن يشوفون هيك شيء يعني يبدون. على الشرباية وحاطة هذا مالتي القهوة وقاعدة هيك، وشوف رجلي انه هيك صايرة ودت، يعني الركب مالتي دا يأذيني، فشو اسوي؟ عافية بنيتي، عافية بالحبابة. لنا ساعتين والله العظيم، اني ساعتين بحي شايلة وزن بال40 كيلو اني شايلة اليوم، اتصور هسه كله يوجع. خطية خطية، عندك العافية ان شاء الله. وزن يعني شلت وزن كلش ثقيل. اقول لك ليش صوتك اوقات يروح ويرجع؟ اوقف راح اشيل التليفون هسه زين؟ لا okay، بس هو هسه ما ايوه. شوف انت لو اني اعرفك من قبل والله كان جيتكم لتركيا، كان تونسنا وطلعنا ورحنا، لو قايل لي مثلا من قبل شهر انت وطريبيل، انا بالعكس انه احب التقي مثلا بناس جدد، احب يعني بالعكس ما بي هالشي، بس ما قلتوا لي الصراحة، فهسه ما لحق. شوفي احنا من بعد رمضان ان شاء الله، من بعد العيد جايين على تركيا. صدق؟ اي والله العظيم، فاذا هذا نضبط الوقت واعطيك خبر. تمام اتفقنا. هاي هي. هاي هي متفقين. ايه زين، موضوع العراق يمتى مفكرة بيه؟ هاي حتى هنا بال live مالتك يكتبون ام مريم. شنو ام مريم؟ هاي قصة هم ألفوها وحدهم. اي عادي وفي. هسه انت تخيلي البث بدون تعليقات ما يصير؟ لا ما احب. هي لازم يصير تعليق. عادي. هيك؟ حلو عليك الحجاب، كلش حلو. والقرآن. علي هاي شنو حجبتني؟ والله حلوة، بس منار شو تقول؟ بعد هي أعرف بنية أنا ما أعرف، تقول بدون حجاب أحلى لأن وجهها ناعم يعني مو خشن. اي وجهها صغير. ايش قد عمرك؟ الله عليك والله صغيرة، هي اذا احكي لكم راح تقولون لا، يعني ايش قد؟ ميرا انت اسمك دولة، يعني شنو اسمي دولة؟ ما افتهمت والله. ما له كنك قمر. شكرا. اطلع منها خصلة؟ كيفك؟ هي تاليتي اتحجب واعوف الانستغرام. زين انتم اذا حضرتام بالمانيا شلون تسوقون؟ شلون هذا؟ شوف جاي يسوي. تلبس فيها طريبيل هسه، صارت تسوي سوالف نفس طريبيل. صدق؟ يجي طريبيل ما يعرف يقعد يسكت. لبسونا هذا مال نايلون عن المطر، قعدي. كلب، ما اريد، ما اريد. قعدي بابا، قعدي. احتريت، احتريت والله والله. منار هيك يعني احلى. اقول لك اني الصراحه ما افوت للبث مالتك وهواي، لان تدري اني مو ما متابعه احد، فما يبين مشتهيه. اكيد يحب هاي الاكلات، مو؟ اي يحبها صدق، هي يعني صارنا هواي ما ماكليها، انا طقيت لي ماعونين. اني تدري شو مشتهيه؟ صار لي شهر، اكثر شهرين، مشتهيه كل.